السلام عليكم ورحمة الله. اليوم ان شاء الله غادي نشارك معكم الحلوة ديال الكاوكاو. انا هنايا درت كاس ديال الزيت وكاس ديال الزبدة، نص كاس ديال السكر الثقيل اولا سكر glacé. غادي ندوب داك السكر مع الزيت والزبدة. غندير جوج كيسان ديال الكاوكاو مهرمشين، هاد الحلوة راه ما درتش فيها البيض، صراحة سهلة وما فيهاش بزاف ديال المقادير. غندير ملعقة كبيرة ديال ال confiture ديال المشماش، درت خمارة ونص ديال 8 غرام، والدقيقة نبدا نزيد شوية شوية على حسب الخليط. انا هنا خدا ليا زلافه ونص ديال الدقيق، والعجينه ما خصهاش تجينا ناشفة بزاف. هنايا من بعد ما جمعت العجينة غادي نغطيها بسلوفان. هنايا انا غادي نخدمها بهذا المرشم، درت فيه سلوفان لداخل باش يساعدني في الخدمة. صافي هنايا شكلتها بحال الاصابع، وغادي نخدمها في المرشم هكا. ها كيفاش كيجي الشكل ديالها. والصراحة سلوفان راه كتساعد في الخدمة. وغندير هاد الدوائر عاوتاني، هاد الزواقه اللي في الوسط كيفاش كيجي الشكل ديالها. هنايا من بعد ما شكلت ديك العجينة كاملة اللي عندي غندخلها للفران. هنايا من بعد ما خرجتها من الفران ها كيفاش كيجي الشكل ديالها، الصراحة كيجي زوين بزاف. وكتجي هشه وكتذوب بالفم. جربوها وبالصحه والراحة.